سيدي الرئيس، أتمنى منك أن تسامح أبو شعلول وتسامح الشعب اليمني. أبو شعلول لما شاف ما حدث في سوريا، بشار لقد عمل سجن تحت الأرض وسجن فوق الأرض، سجن النساء واللي خرج ينقذهن معاهن أولاد ولم يعرفن حتى من أبوهم، سجن الشباب اللي ميتهم جوع. قلت لا، سلام الله على عفاش. عفاش لم يقتل الشعب، عفاش لم يسجن أحد، عفاش لم يعمل سجن لا تحت الأرض ولا فوق الأرض. سلام الله على عفاش. بالرغم أن الآن الشعب اليمني نادم، والشعب اليمني الآن بيتجرع المر وبيذوق المر من رحيلك يا عم علي. الشعب الآن كثروا الاغتصابات، كثر القتل، كثر قطاع الطرق، كثر النهابين، كثر السرق بعد رحيلك يا عم علي. الشعب الآن أصبح نادم. الشعب الآن لما شاف ما حدث في سوريا من ظلم، من قهر، من دمار، من تشرد، الآن نقول سلام الله على عباس. كانت لنا أب، كانت لنا أب. سلام الله على عباس. والله إن إحنا ندمانين، ندمانين بعد رحيلك، ندمانين. أنا تعبان يا عم علي، والله بعد رحيلك أنا تعبان، والله بعد رحيلك إن إحنا مظلومين، نقنا المور من بعد رحيلك يا عم علي. بالرغم إنك سني، بالرغم إنك لم تعمل لا سكن تحت الأرض ولا فوق الأرض، كنت تأكلنا بلاش. علي الحرم إنك كنت تأكلنا بلاش. لكن بعد ما شفنا في سوريا ما حدث في سوريا قلنا سلام الله على عباس. سلام الله عليك يا عباس، ورحمة الله عليك حي وميت يا عم علي. أنا مقهور، والله إن أنا مقهور من داخل قلبي. والآن الشعب اليمني نادم بسبب تكبرنا، بسبب غرورنا، بسبب غرورنا وبسبب كرهنا وحقدنا عليك. لكن احنا آسفين، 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 ونتمنى انك تسامحنا يا عم علي. اتمنى انك تسامحنا يا عم علي، اتمنى انك تسامحنا يا عم علي. يا عم علي، انا تعبان يا عم علي، ابو شعلول تعبان.